اخي فؤاد، هي قدام مختارنا ابو حكمات. شو بيلزمك بتمر لعند سلطان افندي على المخزن وبتاخده وبتدفع على اقل من مهلك. عزمي بيك حرامي نزل على البيت. خير خير ان شاء الله. لا لا خير عزمي بيك. سلامتك سلامتك. ابو جواد، بتجيب ابو حسن بتلحقوني على البيت. امرك عزمي بيك. ابن عمي، ليه ما بتستنى ابو جواد تطلع انت وياه؟ بدك ياني استنى الناس تدافع لي عن بيتي؟ يا بي امي قصدها انه بلا ما يطلعوا اكثر من واحد ويتكاتروا عليك. سيدي، أبو حسن وأبو جواد على الباب. نهلة. نعم. حطي الفرد جوا وجيبي لي العكازة. حاضر. فريزة. نعم. بتنامي الليلة بغرفة البنات. أمرك سيدي. تفضل ابن عمي. شو هالحكي اللي سمعته عزمي بيك؟ مثل ما قال لك ابو جواد. ايه انا بس ما ركبت معي. شو قصدك؟ نحن عم نتبلى العالم؟ لا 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 لا، بس انا قصدي انه اكيد الحرامي من برات الحارة. وشلون وصل للحاره بدون ما تشوفه؟ عزمي بيك، معلومك انه الاساطيح كلها متصلة مع بعضها، وانت الله يتم عليك ميسور الحارة، اكيد اللي جاي يسرق قصدك. الله يلعن الزمان اللي ما عاد فيه امان. شو رايك نروح على الكراكون ونقدم شكوى؟ هن بالكراكون بيعرفوا كل حرامية البلد واكيد رح يتصرفوا. ماشي، الله يرضى عليك ابو جواد، دير بالك. عزمي بيك بعد اذنك، انا الليلة رح نام على الاسطوح. لا، بتنام بفرشتك، مو من ورا كم حرامي وسرسري الناس تترك فرشاتها وتنام على الاساطيح. شرف ابو حسن. بمعيتك. شو عم تعملي هون عندك ولاد؟ قرب بيتك. شو عم تساوي؟ جوعانة جوعانة. يخرب بيتك شو بتعري، عم تروحي بالعرض وبالطول، يخرب بيتك منين بدي لحقلك اكل انا؟ ما جوعانة، الله يوفقك. ايه روحي، روحي من وشي، روحي نامي بدون عشاء اريح لك، بلا ما تشوفي كوابيس. يخرب بيتك من حالك شو بتعري، طول نهاري بالمطابخ انا. يخرب بيتكم منين بدي لحق لكم؟ كل عند الله ما بدي شيء يا رب. لقطك. أهلين شريف أفندي، شبك ليش عم تشحرني هيك؟ يعني شو ساويت لك أنا؟ شو عم تعملوا؟ والله عم لملم رزقي، هي شغلتي. يا مو عيب عليك لملم رزقك من زبالة الناس؟ والله أحسن ما مد إيدي للناس. أقول لك شغلة. تفضل. تضرب أنت وهيك شغل. شريف أفندي، عدم المؤاخذة، بدي أسألك أنت شو بتشتغل؟ شو اللي شغلك فيني يعني؟ اخراس وما دخلك. أخي إذا خايف على زبالتكم بوعدك إني ما أقرب عليها. لك أنت مبروك شي نص أجدب حمار. دير بالك شريف أفندي، أنا ما بينحكى معي هيك حكي. أنا الكتب اللي قريانها إذا بصفها جنب بعضها البعض بتعمل طريق لعرباية أبوك من هون للمرجي. ولك عم تعيرني إنه أبي عربجي ولك نص دكة؟ لك أبوك ومصلحته على راسي من فوق، وأنا بحبه لأبوك. لك حبك برص وسبعة خرس يا لعن أبوك على أبو العرباية على أبو اللي اخترعها. آه. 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 هذا اللي ناقصني، ما ضل غيرك. عليك. حيوان. حيوان.